اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده وكل سنه وانتم طيبين وبمناسبه عيد الاضحى المبارك هنعمل مع بعض خروف العيد الميداليه الصغير ده. زي ما انتم شايفين قد ايه طعم ولذيذ وشكله حلو. احنا طبعا كنا عملنا مع بعض في الفيديو اللي فات الخروف الجميل دوت، بس طبعا بناء على طلباتكم انتوا دايما تطلبوا مني الحاجات الصغيره، فحبيت كمان ما نضيعش الفرصه دي ونعمل مع بعض خروف صغير نلعب بيه او لاولادنا او لاخواتنا او لحتى جيراننا. اي حد من الاطفال او الكبار هيشوف خروف صغنن بالشكل دوت هيعجبه جدا. كل سنه يا رب وانتم طيبين وينعاد عليكم وعلينا بكل الخير يا رب. انا هستخدم النهارده الخيط الصوف، هستخدم لونين طبعا ايا كان اللونين. زي ما اتفقنا في الخروف الكبير احنا بنستخدم الالوان اللي احنا حابينها، سواء الرمادي او الاسود او الابيض او اللون الكافيه دوت، او اي لون تاني انتوا حابين تعملوا بيه اللونين يعني اللي تركبوهم مع بعض للخروف مفيش مشكله. ده صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين اهو. هستخدم معاه ابره رقم 2 ملي. نخلي جسم الخروف الابيض المره دي. هنبدأ نعمل غرزة دايرة سحرية. بسم الله. ودايما زي ما اتفقنا المجسمات بتاعتنا بتبدأ بدايرة سحرية. بلف الخيط على صباعي بالشكل دوت وبعمل حرف الاكس. بلف صباعي الاتجاه التاني، بدخل من تحت اللفة الاولى. بسم الله. وبسحب اللفة التانية وبخرج بيها بالشكل ده على الابرة. بخرج الخيط من على صباعي طبعا وبحتفظ ان الخيط يكون داخل الدايرة بتاعتي. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وكمان بقفل على الدايرة السحرية بتاعتي زي ما احنا شايفين عشان ما تفكش مني. المفروض ان انا هشتغل الخروف الصغير ده بغرزة الباف، هي غرزة من الغرز المنتفخة. تاني غرزة من الغرز المنتفخة بعد غرزة العنقود وغرزة البوب كورن اللي هي غرزة الفشار، لان احنا عندنا في الكروشيه في 3 غرز منتفخة: غرزة الباف اللي هي دي اللي هنشتغلها دلوقتي، وغرزة العنقود اللي عملنا بيها الخروف، وغرزة الفشارة اللي هي عملنا بيها قبل كده كوز الذرة. وعملنا فاكرة احنا عملنا بيها حاجة تانية ولا لا، بس اللي اشتغلنا بيها كوز الذرة. هنبدأ داخل الدايرة السحرية بتاعتي دي نشتغل 6 غرزة باف. هرتفع بالخيط بالشكل ده زي ما احنا شايفين لفوق. هلف الخيط على الإبرة، هدخل داخل الدايرة السحرية، هشتغل 5 مرات بالشكل ده. هدخل ألف الخيط على الإبرة واسحبه لفوق. تاني هلف الخيط على الإبرة وادخل تاني في الدايرة السحرية، ألف الخيط وأخرج واسحبه لفوق. كده كده مرتين عملنا ادي 1 2 3. تاني نلف الخيط على الإبرة وندخل ونسحب لفوق. 4. تاني نلف الخيط على الإبرة وندخل الدايرة السحرية، نسحب الخيط ونخرج ونرفعه لفوق بالشكل ده. بقى معايا ال5 مرات اللي احنا لفيناهم. هلف الخيط على الإبرة وأخرج من كل الحلقات الموجودة عندي على الإبرة، وهعمل كمان سلسلة علشان أقفل غرزة الباف بتاعتي. هكرر المسألة دي كمان 5 مرات بحيث يكون عندي 6 غرز باف. نلف الخيط على الإبرة وندخل الدايرة بتاعتنا ادي 1. تاني نلف الخيط على الإبرة ندخل. 2. نلف الخيط على الإبرة وندخل. 3. تاني نلف الخيط على الإبرة وندخل. 4. 5 بالشكل دوت. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات اللي عندي، وهعمل كمان سلسلة اقفل على الغرزة بتاعتي زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل الغرزة بتاعتنا. تاني هكمل 1 2. ودايما ناخد بالنا ان الارتفاع اللي احنا هنسحبه للخيط فوق يكون كلهم متساويين. 3 4 5. هعمل سلسلة، فاضل لي 2. 1 2 3 4 5. ونسحب الحلقة بتاعتي من كل الحلقات. كده فاضل لنا 1 2 3 4 واحنا عايزين 6 سوري، يبقى فاضل لنا لسه 2. 1 2 3 4 5 وهكذا. وكمان سلسلة نقفل الغرزة
انا هقفل سنتر الدايرة شوية. 1 2 3 4 5 ونقفل بسلسلة. 1 2 3 4 5 6. كده خلاص احنا خلصنا. هشد الخيط القصير، اقفل مركز الدايرة خالص زي ما احنا شايفين، وهقفل بمنزلقة فوق اول غرزة باف زي ما انتم شايفين. غرزة الباف بتاعتي الاولانية اهي، ودي الحلقة اللي فوقيها باينة اهي قدامنا. هدخل فيها وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. ده كده السطر الاول معايا. في السطر التاني المفروض ان انا هبدأ اشتغل على الفراغات اللي ما بين غرزة الباف اللي هي دي واللي بعدها، طبعا كل الفراغات اللي ما بين غرزة الباف واختها، اللي هي المفروض ان مكان السلسلة اللي احنا كنا بنعملها بعد غرزة الباف او الغرزة المنتفخة بتاعتنا. همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للفراغ دوت اهو. انا عايزة اشتغل في نص الفراغ، وهبدأ اشتغل في كل فراغ 2 غرزة باف. يعني هعمل تزايد، بدل ما انا معايا 6 غرز حشو سوري 6 غرزة باف، هيبقى معايا 12 غرزة باف. هرتفع بالخيط بتاعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ادي 1 2 3 4 5 ونخرج ونعمل سلسلة. اتفقنا ان داخل كل فراغ هنشتغل مرتين، يعني لسه هدخل في نفس الفراغ ده كمان هعمل غرزة باف زي دي تانية. 1 2 3 4 5 وسلسلة. كده خلاص عملنا اول 2 في اول فراغ. ده الفراغ اللي بعده اهو باين قدامنا. هروح على طول مباشرة اشتغل فيه 2 غرزة باف. 1 2 3 4 5 ونخرج من الحلقات كلها ونعمل سلسلة. تاني في نفس الفراغ هشتغل غرزة باف تانية مكونة من 5 لفات. بدخل وبلف الخيط وبخرج تاني، بلف الخيط على الابرة وبدخل، بلف الخيط على الابرة وبسحب وبخرج وارفعه لفوق كده. 2 كده 3 4 5. بعد كده بخرج من كل الحلقات الموجودة عندي واعمل سلسلة علشان اقفل على الغرزة. دلوقتي اشتغلنا في فراغين، كده فاضل لي 4 فراغات. هكمل ال4 فراغات بنفس الطريقة، في كل فراغ 2 غرزة باف وهرجع له. كده خلاص اكون خلصت السطر بتاعي او الراوند بتاعي ب 12 غرزة باف زي ما احنا شايفين، وبدأت خلاص الغرز بتاعتي تبان اهو جسم الخروف بتاعي. هقفل بمنزلقة طبعا فوق اول فراغ يخص اول غرزة باف زي ما احنا شايفين اهو غرزة منزلقة، وطبعا بنمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل لنص الفراغات، لاني انا بشتغل على الفراغات دلوقتي بالشكل ده اهو. السطر دوت وكمان هشتغل بعد منه كمان 4 سطور، يعني السطر دوت و4 سطور يبقوا 5 سطور. هنشتغل بنفس ال 12 غرزة باف، مش هنزود عليها حاجة. هنشوف دلوقتي هنشتغل ازاي. انا داخل كل فراغ هشتغل غرزة باف واحدة، مش هعمل خلاص تزايد، يعني مش هزود في حاجة تانية، وهشتغل غرزة باف واحدة بس في كل فراغ. اي ما بين كل غرزة وغرزة في الفراغ هشتغل واحدة بس بالشكل ده. هرتفع من نفس المكان اللي انا فيه. ادي 1 2 3 4 5 ولف الخيط ونقفل بسلسلة ونروح للفراغ اللي بعده على طول مباشرة. هشغل بيه برضه غرزة باف. 1 2 3 4 5 ونخرج من كل الحلقات ونعمل سلسلة، وهكذا. طبعا ما بين كل فراغ والتاني كل غرزة والتانية في الفراغ بشتغل غرزة باف واحدة بس، بحيث ان احنا بنرتفع ب 12 غرزة باف زي ما احنا كده 5، عشان يبدأ الخروف او جسم الخروف بتاعي يبدأ يقوس بالشكل دوت. هكمل طبعا السطر دوت بنفس الطريقة وكمان 4 سطور على 12 غرزة باف وهرجع لكم. كده اكون خلاص خلصت السطر اللي هو يعتبر السطر السادس ب 12 غرزة باف، لان احنا اشتغلنا السطر الاولاني ب6 غرزة باف، عملنا تزايد في السطر اللي بعده بقوا 12 غرزة باف. بعد كده بدأنا نشغل 5 سطور. السطر اللي اشتغلت جزء منه قدامكم وبعد منه كمان 4، يبقى 5 سطور بغرزة الباف 12 سطر بدون تزايد.
والسطر طبعا هو برضك فيه 12، بس ده اللي كان فيه تزايد، يبقى كده عندنا 12 سطر فيهم سوري، عندنا 6 غرز فيهم 12 غرزة بف. هنقفل بمنزلقة بعد ما خلصنا 6 سطور بغرزة البف ب12 غرزة بف. هنقفل بمنزلقة في فوق طبعا اول غرزة بف في السطر اللي اشتغلناه. السطر اللي جاي احنا طبعا عايزين نشتغل في الفراغ كالعادة. هنبدأ نشتغل غرزة في فراغ هنشتغل فيه غرزة بف، والفراغ اللي بعده هنشتغل فيه غرزة حشو، غرزة بف وغرزة حشو. بالشكل دوت هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه واشتغل غرزة بف الاولانية. ادي 1 2 3 4 5، وهنشد الحلقات كلها بحلقة واحدة ونقفل كمان بسلسلة. الفراغ اللي بعده هنشغل غرزة حشو بالشكل ده. الفراغ اللي بعده هنروح ونشتغل غرزة بف 1 2 3 4 5، ونقفلها ونعمل سلسلة. والفراغ اللي بعده هنشغل غرزة حشو، والسطر بتاعي كله هيبقى غرزة بف غرزة حشو غرزة بف غرزة حشو. دي في الفراغات بس يا جماعة زي ما انتوا عارفين. هكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة بحيث ان في نهاية السطر هنرجع تاني يكون معانا 6 غرز حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت السطر بتاعي، وزي ما اتفقنا مع بعضينا احنا السطر اللي فات ده اشتغلناه غرزة بف وغرزة حشو بعديها، يعني في كل فراغ بشتغل غرزة بف والفراغ اللي بعده بشتغل غرزة حشو، بحيث يبقى في النهاية معايا 6 غرزة بف زي ما بدأنا ب6 و6 غرزة حشو عشان نقفل بعد كده الجسم بتاع الخروف بتاعنا. طبعا انا خلصت خلاص ال6 غرزة بف، وهعمل سلسلة واخر واحدة هشغل فيها غرزة حشو، وبعد كده هقفل بمنزلقة فوق اول غرزة بف تقابلني، وكمان هسحب الخيط انا خلاص قصيته بالشكل دوت. وبعد كده هبدأ احشي جسم الخروف بتاعي. طبعا ما نحشوش كتير عشان ما يبقى شكله مش ظريف، احنا عايزين منفوخ وحلو. وبعد كده هجيب ابرة التنظيف بتاعتي علشان اقفل بيها جسم الخروف بالشكل ده. هدخل في حرف الجي اللي فوق اول غرزة غرزة الحشو، وبعد كده اللي فوق غرزة الباف. يعني الحلقة دايما اللي فوق كل الغرز اللي قدامي كده بالشكل ده، بدخل فوق كل الحلقات اللي في وشي زي ما احنا شايفين اهي، علشان لما اجي اضمهم كلهم بعد كده مرة واحدة يقفلوا معايا زي ما احنا شايفين كده، يقفلوا معايا الجزء اللي فوق ده، بحيث نقفل زي ما بدأنا جسم الخروف من تحت من اول الشغل لغاية ما وصلنا لفوق بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. خلاص قفلنا الدايرة بتاعتنا. هثبت بس عليها بالشكل ده، وبعد كده هدخل الابرة بتاعتي هخفي الخيط الزيادة داخل الخروف بتاعي. انا طبعا مش عايزة اي خيوط تبان معايا بالشكل ده. ده بيكون جسم الخروف معايا زي الخروف بتاعنا ده بالظبط. دلوقتي هنبدأ نعمل الراس، والراس بتاعتي مكونة من 5 غرزة بف ما بينهم غرز حشو. يعني اول حاجة هنبدأ نعملها بسم الله الرحمن الرحيم، هنبدأ زي ما بدأنا جسم الخروف بدايرة سحرية. هشغل داخل الدايرة السحرية دي 5 غرزة بف و5 غرزة حشو. هقفل بس الدايرة السحرية بتاعتي بسلسلة، هرتفع من نفس المكان اللي انا فيه واشغل غرزة بف 1 2 3 4 5.
وهقفل بسلسلة، وبعد كده هروح في نفس الدايرة السحرية بتاعتي وهعمل غرزة حشو تاني. هدخل واعمل غرزة باف، 1 2 3 4 5. نقفل غرزة الباف ونعمل سلسلة ونروح نعمل غرزة حشو، وهكذا. هكمل طبعا كمان 3 غرزة باف وبعديهم غرزة حشو لغاية ما اوصل ان في النهاية يكون معايا 5 غرزة باف و5 غرزة حشو. هكمل وهرجع كده اكون خلصت السطر بتاعي بغرزة باف وغرزة حشو، 5 غرزة باف و5 غرزة حشو زي ما احنا شايفين اهم. هقفل بمنزلقة فوق اول غرزة باف بالشكل ده. في السطر اللي جاي المفروض ان انا هبدأ اشتغل. طبعا انا عايزة اشتغل فوق الفراغات، بس هشتغل فوق الفراغات. فوق كل غرزة حشو موجودة عندي هشغل غرزتين حشو، مش هشتغل باف خلاص تاني، لان زي ما انتم شايفين راس الخروف بس هي مجرد بس 5 باف في البداية، وبعد كده بنبدأ نشتغل بغرزة الحشو. هروح بمنزلقة لغاية الفراغ، هشغل بس اول سطر زي ما احنا شايفين باللون الابيض، وبعد كده هحول باللون الكافيه. هنرتفع سلسلة، ارتفع غرزة الحشو، هشغل داخل الفراغ 2 غرزة حشو، ادي 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده واشغل 2 غرزة حشو، 1 2، ونروح للفراغ اللي بعده ونشغل 2 غرزة حشو، 1 2، بحيث ان يكون في النهاية معايا 10 غرزة حشو، 1 2. نعد كده معانا كام واحدة، دي 1 2 3 4 5 6 7 8. فاضل لنا دلوقتي فراغ، 1 2، ونقفل في اول غرزة حشو عملناها بالشكل ده. ودلوقتي هنغير اللون بتاعنا. طبعا اتفقنا باللون الكافيه، باللون البني، باللون الاسود، باللون الجراي الرمادي، مفيش مشكلة. الالوان اللي تحبوا تشكلوها، حتى لو حابين تعملوا بينك او اي الوان تانية مفيش مشكلة، ده يرجع لكم انتوا. بعد كده هعمل حلقة واقفلها عقدة بالخيط الجديد، وبسحبها من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده. هقص الخيط الابيض اللي خلاص مش هشتغل بيه. انا خلاص مش هحتاج الابيض تاني، وهمسك كل اطراف الخيط الموجودين معايا بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وهبدأ بس طبعا اشد الخيط الابيض عشان اقفل الحلقة اللي قدامي. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهبدأ اشتغل فوق اول غرزة حشو بغرزة حشو زيها، والغرزة التانية هعمل فيها تزايد. يعني السطر دوت هشغل غرزة حشو بدون تزايد، والغرزة التانية فيها تزايد. التزايد يعني بشتغل فوق الغرزة مرتين، ادي 1 2، اللي بعدها بدون تزايد 1، واللي بعدها فيها تزايد يعني هشغل مرتين، 1 2، اللي بعدها بدون تزايد ادي 1. وزي ما انتم شايفين خلاص اطراف الخيط عشان كنت بشغل وهي معايا خلاص اختفت تحت الشغل. دي واحدة، يبقى اللي بعدها مرتين، 1 2، اللي بعدها مرة، اللي بعدها مرتين، 1 2 1 1 2. هنعد الغرز اللي معانا، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 غرزة حشو. هنقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة احنا اشتغلناها، وبعد كده هبدأ اشتغل 1 2 3 4 5 6 سطور بغرزة الحشو بدون تزايد. يعني هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل 6 سطور بدون اي تزايد، يعني فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها. ادي اول سطر معانا، 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 14 15. وبنقفل بمنزلقة في اول غرزة. طبعا احنا بنرتفعها بالشكل دوت، وبعد كده برجع تاني ارتفع سلسلة واكمل السطر اللي بعده بنفس الطريقة. مفروض ان انا عملت سطر من الستة، كمان هكمل 5 سطور بدون اي تزايد بنفس الطريقة دي فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها. 15 غرزة حشو عندنا في السطر، هكمل كمان 5 سطور بنفس الطريقة وهرجع بكده. خلاص اكون خلصت خلاص ال6 سطور، طبعا بالاضافة للسطر اللي احنا بدأنا التزايد فيه. في المرحلة اللي جاية هعمل تناقص، بس قبل ما اعمل تناقص هنحط الفايبر بتاعنا. ونبدأ نعمل تناقص. التناقص بتاعنا هيكون هنرتفع سلسلة، هشغل اول واحدة بدون تناقص، يعني غرزة حشو فيها من غير تناقص، والغرزتين اللي جايين هعمل فيهم تناقص بالشكل دوت. ادي 1 2 وناخدهم في غرزة واحدة. تاني نكرر بقية السطر غرزة بدون تناقص، هشغل فيها غرزة حشو، والاتنين التانيين هعمل فيهم تناقص، يعني بدخل في الغرزة الاولى بلف الخيط وبخرج، ما بكملش الغرزة بتاعتي، كمان بدخل في الغرزة اللي بعدها الف الخيط واخرج. بقى معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 بالشكل ده، وهكرر غرزة بدون تناقص، والاتنين اللي بعدها بعمل فيهم تناقص بالشكل ده. 1 بدون تناقص، والاتنين اللي بعدهم هنعمل فيهم تناقص. تاني 1 بدون تناقص، والاتنين اللي بعدها هنعمل فيهم تناقص بالشكل ده. وبعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. السطر اللي جاي اخر سطر عندي هعمل تناقص في كل الغرز الموجودين عندي. هرتفع سلسلة، هاخد اول 2 مع بعض، ادي 1 2 اخدناهم في واحدة كده 1، واللي بعدهم كده بقى معايا غرزتين، والاتنين اللي بعدهم كده معايا 3 غرز، والاتنين اللي بعدهم يبقى 4، والاتنين اللي بعدهم اخر غرزتين، بحيث ان ارجع تاني يبقى معايا 5 غرزة زي ما بدأت ب5 غرزة الباف. بعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعناها بالشكل ده. قفلنا خلاص الجزء اللي فوق، شد الخيط بتاعي بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. خلاص قفل معايا الدايرة بتاعتي. نسحب الخيط طبعا الزيادة من جوه، بتكون شكل راس الخروف بالشكل ده زي ما احنا شايفينها اهي. بنركبها طبعا في المكان دوت بشكل طبعا يعني عفوي كده وتلقائي بدون اي ترتيب، الشكل اللي احنا حابينه. دلوقتي هبدأ اعمل معاكم ودن الخروف. ودن الخروف بتكون دايرة سحرية، وهرتفع سلسلة، هشغل داخل الدايرة السحرية 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. نشد طرف الخيط القصير نقفل سنتر الدايرة بتاعتي، وهروح اقفل في اول غرزة انا ارتفعتها بغرزة حشو. هاخد كمان طرف الخيط القصير معايا عشان اخفيه خلاص وانا بشغل. هرتفع سلسلة وهعمل تزايد فوق ال5 غرز اللي انا عملتهم، يعني المفروض في نهاية السطر يكون معايا 10 غرز حشو. ادي 1 هشغل فوق كل واحدة فيهم مرتين، 2 دي اول
غرزة عندي، اللي بعدها وباخد طرف الخيط طبعا، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، ودي آخر غرزة، تسعة، 10. زي ما انتم شايفين كمان طرف الخيط اختفى معايا، ولو في أي زيادة نقصها، وهنقفل بمنزلقة فوق أول غرزة ارتفعنا. هنقص الخيط، وطبعا هكمل واحدة تانية مع نفسي، بس دلوقتي هنشرح مع بعض رجلين الخروف وديله بالشكل ده، وطبعا نخفي الخيوط الزيادة من الداخل علشان شغلنا يكون نضيف وحلو. وما يفكش معانا خالص. بالشكل ده. وكمان لو في اي خيوط زيادة باينة بنظبطها بالولاعة بتاعتنا، يكون الشكل بتاعنا حلو ومظبوط بالشكل ده. الودان طبعا بنضمها بالطريقة دي من الطرف، بنخيطها من هنا الاول طبعا قبل ما نثبت، وبنبدأ نثبتها في الخروف بتاعنا بالشكل ده زي ما احنا شايفين. دلوقتي هنبدأ نعمل رجل الخروف مع بعضينا. هنبدأ دايرة سحرية فيها 5 غرزة حشو، نرتفع بسلسلة ونعمل 5 غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5. هنشد سنتر الدايرة بالخيط القصير، نقفله ونقفل بمنزلقة فوق اول غرزة طبعا ارتفعناها، وناخد كمان طرف الخيط القصير معانا عشان نخفيه. دايما ناخد بالنا من الخيوط ما تكونش شكلها وحش او مش كويسة، عشان تخليه الشغل يعني شغلنا كله بعد ما نتعب فيه ممكن يكون شكله مش لطيف. هرتفع سلسلة وهعمل تزايد فوق كل غرزة موجودة عندي، يعني هشتغل فوق كل غرزة مرتين، يبقى معايا 10 بدل ما انا معايا 5. 1 2، ودي تاني واحدة وهنحط الخيط معانا كمان، 3 4، اللي بعدها 5 6، اللي بعدها 7 8، واللي بعدها اخر واحدة 9 10. هنقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها، وهرتفع كمان سطرين بنفس العدد من غير ما اعمل اي تزايد تاني، يعني هشغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها بدون اي تزايد بالشكل ده. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ونقفل بمنزلقة فوق اول غرزة، وهكمل كمان السطر اللي جاي ب10 غرز حشو زي ما احنا بالظبط بدون اي تزايد، وهرجع لكم. وبكده خلاص خلصت السطر بتاعي زي ما انتم شايفين ب10 غرز حشو.
المفروض السطر اللي جاي هبدأ اعمل تناقص، بس قبل ما اعمل تناقص هنحط بس جزء من الفايبر، نحشي الرجلين بتاعتنا. وطبعا زي ما انتم شايفين هي ما فيهاش اساسا، يعني مش هاخد مننا حاجة. وهعمل تناقص فوق كل الغرز الموجودة عندي بحيث يوصل السطر معايا تاني ل5 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وناخد اول غرزتين مع بعض، ادي 1 2 كده بقت معانا واحدة، واللي بعديهم كده 2، واللي بعديهم كده 3، واللي بعدهم 4، واللي بعدهم يبقى كده معانا 5. ونقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها بالشكل دوت. خلاص اتقفلت معانا رجل الخروف وده شكلها. نقص الخيط بتاعنا خلاص. هكمل طبعا ال3 رجول التانيين مع نفسي. يبقى انا كده فاضل لي ودن هعملها لوحدي، وهعمل كمان رجل ال3 رجول اللي ناقصين مننا. دلوقتي بس هشرح قدامكم طريقة عمل الديل. بدخل طبعا الخيوط الزيادة بتاعتي كلها جوه الشغل. زي ما اتفقنا عايزين الشغل بتاعنا يكون حلو ونظيف ومش باين فيه اي حاجة مش كويسة. الديل بتاعنا بيكون دايرة سحرية مكونة من 5 غرزة حشو، والسطر التاني بيكون كمان 5 غرزة حشو زيهم، وبقفل على كده ما بزودش حاجة خالص بالشكل ده. هرتفع سلسلة واعمل 5 غرزة حشو، 1 2 3 4 5، وهنقفلهم طبعا زي ما احنا متعودين. وكمان هرتفع سطر فيه 5 غرزة حشو، مش هعمل اي تزايد في الديل. وبعد كده بقص الخيط بتاعي وبحشي جزء من الفايبر سوري. وبعد كده هنيجي بالخيط والابرة عادي اللي احنا بتوعنا بابرة التنظيف او ابرة خياط عادية. بثبت الراس بتاعتي في المكان دوت زي ما احنا شايفين، والرجلين بثبتها بالشكل دوت، واحدة هنا واحدة هنا، ومن تحت يعني بيبقوا ال4 قصاد بعضهم هنا. والديل بتاعي بيكون هنا، والودن زي ما اتفقنا بنضمها بالشكل دوت ونخيطها في المكان بتاع الودان. طبعا هكمل ل4 رجول، وكمان هعمل الودن الناقصة، وهثبت كمان الاجزاء دي بالخيط والابرة عادي خالص يا جماعة، بقى بالشكل طبيعي جدا وبطريقة تلقائية ما فيهاش طبعا اي تنظيم. زي ما احنا شايفين الخروف بتاعنا دوت. هخيطه وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما ثبتنا خلاص الخروف بتاعنا زي ما احنا شايفين. انا ركبت رجول ال4 كده زي ما انتم شايفينهم من تحت، خيطتهم بالخيط والابره زي ما اتفقنا، وركبت الديل او الدهن بتاعه، وركبت كمان الودان زي ما احنا شايفينها بنفس الشكل ده. وطبعا اي خيوط زياده بنخفيها. بنقصها طبعا ونظبطها بالولاعه بتاعتنا، بتكون انضف كتير الشغل. وركبت الوش بالشكل ده. انا ثبت من الطرف دوت ومن الطرف ده ومن تحت من هنا زي ما احنا شايفين. دلوقتي انا معايا خيط اسود وابرة. هبدأ دلوقتي اعمل بق الخروف زي ما احنا شايفينه هنا. بدخل من تحت واجي بزاوية كده لفوق، بنعمل زي رقم 7 بالشكل ده، واروح تاني لنفس المكان وهرجع لتحت تاني وهطلع لفوق الطرف الناحية التانية شمال، وتاني هنزل تحت. وبكرر طبعا المسألة دي مرتين بحيث ان الخيط يكون اكتر معايا. بعد كده بنزل للمنطقة اللي تحت دي بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وبرجع تاني لفوق من نفس المكان هنا
بالشكل ده. وبعد كده بروح لمكان العيون بتاعتي، سهل جدا وبسيط وخطواته ما فيهاش اي مشكلة. هنبدأ نعمل العيون بالشكل ده، بنحاول نعمل زي حرف الزائد او الاكس الفي بالشكل ده. وهاجي هنا وهروح كده للناحية التانية، وبعد كده اروح للعين التانية بكرر نفس المسألة زي ما احنا شايفين. خطوات عادية بسيطة جدا تلقائية ما فيهاش اي تحديد زي ما احنا شايفين. بالشكل ده. وبعد كده بخرج بالخيط بتاعي من تحت تاني زي ما احنا شايفين اهو. هقص الخيط خلاص. زي ما احنا شايفين ده شكل الخروف بتاعنا، خروف صغير ممكن نركب له ميدالية من اي مكان طبعا، من هنا من هنا. ممكن يكون لعبة بس كده لأولادنا لأصحابنا لينا، بيبقى حلو جدا. كمان لو علقناه في الشنط في طرف الشنط بتاعتنا بيكون جميل. ده كان خروف العيد الصغير. اتمنى يا رب يكون عيد سعيد عليكم وعلينا يا رب. واتمنى الفكرة كمان بتاعتنا تعجبكم النهاردة. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.